عايز اطور عضلات الكتف الامامي ومش عارف. بسيطه يا كابتني، ركز معايا كويس جدا. عضلات الكتف الامامي من اكتر العضلات اللي بيتحط لها حمل غير مباشر في التمارين مثلا بتاعه الصدر. فاهم حاجه اللي احنا اولا لازم نحسب الحمل التدريبي بتاع العضلات بتاعه الاماميات الكتف الامامي علشان نشوف الدنيا بتعمل فيها ايه. يعني مثلا لو انت اغلب التمارين اللي انت بتاخدها للشيست بتاعتك فهي تمارين بريس مثلا ما فيهاش فلاي، فبالتالي الاحسن في الوضع ده اللي انت تقلل تمارين الكتف الامامي اصلا، فبالتالي تشيل من عليها الضغط اللي هي ممكن تكون مش بتكبر بسببه. لان انت في الواقع ممكن تكون انت بتاخد مثلا صدر عالي، صدر مسطح بالدمبل وهكذا، بعد كده في يوم الكتف بتاخد مثلا 3 تمارين للكتف الامامي كمان، فبالتالي انت بتحط عليها ضغط زياده قوي، فكده مش هيقدر ينمو. فاحيانا كتير في علم التدريب بنقلل الحجم التدريبي علشان نشوف تطور مش العكس. تاني حاجه لازم تتاكد انك بتتمرن الكتف الامامي بالمدى الحركي الكامل بتاعه، اللي هو من ضمن المهام بتاعته اللي هو بيسحب الايد من تحت لحد هنا لحد المستوى ده، بعد كده ممكن يطلعها لفوق شويه. فتاكد انك سواء بالدمبل او بالبار او حتى بالكيبل بتاخد الحركه بتاعتك من اول هنا لحد هنا، علشان فعلا تعمل تحفيز للعضلات والالياف العضليه بتاعت الكتف الامامي. وعلى فكره معلومه مهمه جدا، البريست الجانبي بالدمبل زي الرفرفه الامامي، الاثنين بيركزوا على الكتف الامامي. فلو انت بتاخد مثلا مجموعتين لهنا واربع مجاميع هنا، فانت كده برضو بتضغط كتير جدا. فكل اللي طالبه منك انك تحسب الحمل التدريبي بتاعك والتمارين اللي بتاثر والتمارين مش بتاثر. ولو مش عارف تعمل ده اكتب لي في الكومنت هل محتاج سلسله فيديوهات كامله مثلا اشرح لك فيها التمارين واشباهها، بحيث ان انت تبقى عارف ايه اللي بيضغط وايه اللي مش بيضغط. واهم حاجه تعمل شير لصاحبك ومتابعه علشان تشوف الفيديوهات الجديده. سلام.